الرحمن الرحيم. وصلنا الآن لتمرين 9 من سلسلة تمارين حالة توازن مجموعة كيميائية. معطيات التمرين هذا كتقول: نعطي ثابتتي التوازن المقرونتين بمعادلة تفاعل الماء مع حمض البنزويك C6H5COOH هي K1 وحمض الإيثانويك C3H3COOH K2. إذا عندنا هنا غادي ندرسو جوج ديال التفاعلات، التفاعل ديال حمض البنزويك إذا عندنا C6H5COOH وحمض الإيثانويك CH3COOH. إذا هنايا K1 كتساوي لنا 6.3 10 أس ناقص 5. ثابتة التوازن ديال حمض الإيثانويك هي K2 كتساوي 1.8 10 أس ناقص 5. ندورو المعطيات. نقيس الموصلتين سيغما 1 و سيغما 2 ل 20 مليلتر من محلول حمض البنزويك. إذا عندنا 20 مليلتر وحتى هنا عندنا 20 مليلتر من محلول حمض البنزويك ديال التركيز C1. إذا C1 هي 1 أس ناقص 2 مول لتر موازن، و 20 مليلتر من محلول حمض الإيثانويك ديال التركيز C2 كيساوي لنا C1. نجد سيغما 1. إذا الموصلة المحلول سيغما 1 كتساوي لنا 13 أس ناقص 2 سيمنت متر موازن. سيغما 2 كتساوي لنا 1.6 10 أس ناقص 2 سيمنت متر موازن. نعطي إذا عطاونا لوندا ديال CH3 COO موان كتساوي 3.23 10 أس ناقص 3 سيمنت متر موازن مول موازن. هنا لوندا ديال C6H5COO موان كتساوي 4.09 10 أس ناقص 3، ولوندا ديال H3O بلس كتساوي لنا 34.9 10 أس ناقص 3، والوحدات نفسها. أولا اكتب معادلتي تفاعل الحمضين مع الماء، يعني معادلة تفاعل الحمض الإيثانويك مع الماء ومعادلة تفاعل الحمض البنزويك مع الماء. إذا أولا المعادلة الأولى معادلة تفاعل حمض الإيثانويك مع الماء. CH3COOH زائد H2O. إذا هنا هذا حمض غادي يفقد H بلس وغيولي هو CH3COO موان، و H2O إكسس H بلس غيولي H3O بلس. هنا غنشوفو الآن معادلة تفاعل حمض البنزويك مع الماء. إذا C6H5COOH زائد H2O كيعطينا C6H5COO موان زائد H3O بلس. هادو هما المعادلتين ديال الذوبان. السؤال الثاني قالك احسب كمية المادة البدئية لكل من الحمضين وضع جدولي التقدم محددا التقدم النهائي لكل تفاعل إكس فينال 1 و إكس فينال 2. إذا ثانيا عندنا فيه مجموعة من الأسئلة. السؤال الأول تحسب كمية المادة البدئية ديال كل حمض. السؤال الثاني تحدد إكس فينال وتوضع جدول وصفي. من حساب كمية المادة البدئية نبداو بحمض إيثانويك بنزويك مثلا C6H5COOH. الآن إي ديال C6H5COOH كتساوي لنا التركيز. هنا عطيني التركيز والحجم. إذا هي C1 في. إذا كتجينا هي C1 شحال؟ 1 10 أس ناقص 2 1 10 أس ناقص 2 نضربوها في في اللي هي 20 10 أس ناقص 3. إذا كتجينا هي 2 10 أس ناقص 4 مول. هادي إن إي ديال من؟ ديال C6H5COOH حمض البنزويك. بنفس الطريقة الآن لحمض الإيثانويك CH3COOH باش ما تجينا إن إي ديال CH3COOH كتساوي
هنا نشوفو المعطيات اللي عندنا هنا، عطينا أيضا التركيز والحجم، درجتنا هي C1 ولا C2 في 20 في V، إذا تقريبا نفس القيم، C هي C1 ونفس الحجم غتكون هي 2/10⁻⁴ مول. هذه ديال CH3 COOH. الآن جدول التقدم. هنا جدول التقدم غنشوفو المعادلات هنا تقريبا نفس الصيغ ونفس المعاملات، غير الصيغ الحمد لله والقاعده المرافقه ليه اللي كيتبدلوا. دابا شنو غندير؟ نرمز للحمل ب اش ا ولقاعدته مرافقه ب ا موان. اذا غنصوب جدول واحد ونعتبر الحمل هو اش ا والقاعده هي ا موان، اذا نكتبو هنايا معادله التفاعل، هنايا حالة التحول، هنا التقدم كميات المادة بالمول، حالة بدئية 0، حالة تحول إكس، حالة نهائية إكس فينال. هنا معادلة غناخد الحمل هو اش ا زائد اش دوزو كيعطينا ا موان زائد اش تخوا او بلس. غنقسم هنايا، غنقسم هنا، وغنقسم هنا. إذا هادي غنسميها إن إي ديال الحمل، هنا الماء وافر، هنا 0 هنا إكس فينال، إذا المعادلة هنا واحد، هنا إن إي ناقص إكس، إن إي ناقص إكس فينال. إذا الآن شفنا جدول وصفي، بقينا نحسبو القيمة ديال ديال إكس فينال. إذا هنا كنشوفو واش عندنا البي اش ولا الموصلية. إذا عندنا الموصلية، إذا كنا نخدمو الموصلية علاش اتفقنا؟ قبل ما نهضرو على الموصلية خصنا أولا نجردو الأيونات اللي عندنا في المحلول. نكتبو هنايا المحلول يحتوي على الأيونات شكون هما؟ H3O+ و A-. A- اش كتمثل؟ كتمثل القاعدة المرافقة للحمل، يعني CH3COO- فاش تكون خدام حمض إيثانويك، و C6H5COO- إذا كتخدم بالحمض الثاني اللي هو حمض البنزويك. إذا حنا خدامين الآن بالحالة العامة باش نديرو الدراسة مرة واحدة، حتى التطبيقات العددية عاد ناخد كل حالة ونعوضها بالقيم ديالها. ومنهم إذا الموصلية سيغما ديال المحلول غتساوي لنا لوندا الأيون الأول التركيز ديالو زائد لوندا الأيون الثاني اللي هو H3O+، التركيز ديال هاد الأيونات هادي. إذا بالنسبة للتركيز أ موان، شنو التركيز ديالو؟ هو كمية المادة على الحجم. إذا كمية المادة شنو هي؟ إكس فينال، والحجم فاش كيتولد هو في. إذا لوندا أ موان في إكس فينال على في زائد لوندا H3O+. إذا التركيز H3O+ هو كمية المادة ديالو على في، إذا كمية المادة هي إكس فينال، إكس فينال على في. إذا نعملو بإكس فينال على في، غتجينا لوندا أ موان زائد لوندا H3O+ عامل ديال إكس فينال على في. هذه هي الموصلية. حنا كنبحثو على إكس فينال، فين هاد في نطلعوها لهنا وهاد لوندا نقسم عليهم. إذا الإكس فينال كتساوي لنا هي سيغما على لوندا ديال أ موان زائد لوندا ديال H3O+، الكل في في. لا غادي نوصلو للتطبيق العددي. الآن نديروها بالنسبة لحمض البنزويك، يعني C6H5COOH. إذا الإكس فينال واحد غتساوي لنا هي سيغما لوندا د أ موان في هاد الحالة غتكون هي لوندا ديال C6H5COO- زائد لوندا ديال H3O+ في. نمرو الآن للتطبيق العددي. مرينا التطبيق العددي، إشارات البوله حمراء. شنو المشكل؟ كنا الموتور سخن ولا شنو؟ شنو المشكل عندنا؟ علاش هاد البوله حمراء شعلات؟ لأننا غادي نحسبو التركيز ولا نحسبو
اكس فينال مع العلاقه اللي فيها الموصليه والحجم. اذا هذا الحجم هذا باش خصو يكون ماشي بالمتر، يكون بالمتر مكعب. لان دائما العلاقه اللي فيها الموصليه الحجم كناخذوه بالمتر مكعب. كنقولوا له بصافي حنا عرفنا المشكل شنو هو، نمشيو غادي نحسبو. اذا سيغما الموصليه شحال هي؟ سيغما واحد اللي هي 3 10 أس ناقص 2 راه الوحده العربيه. لي لوندا هذا ديال سي 6 هي هذه، اذا 4.09 10 أس ناقص 3 زائد لوندا ديال 3 بلس هي 34.9 10 أس ناقص 3 في في شحال هو الحجم؟ هو 20 مليلتر. 20 مليلتر غنضربها في 10 أس ناقص 3 باش تولي باللتر، وخصك تضربها مرة واحدة أخرى في 10 أس ناقص 3 باش تولي بالمتر مكعب. إذا غنضرب هنا في 10 أس ناقص 6. انتبهوا لها، دائما العلاقة اللي فيها المواصلة والحجم كيخص الحجم ناخذوه باش العلاقة اللي فيها الموصلية والحجم خصنا ناخذ الحجم بالمتر مكعب. إذا الآن صورنا المسألة هذه ما بقينا نديرو غير التطبيق العددي ونحصلوا على النتيجة هنايا بالمود. هذه العملية هذه إكس فينال واحد شحال خرجت؟ هي 1.6 10 أس ناقص 5 مول. بنفس الطريقة الآن بالنسبة للحمض الإيثانول للحمض C2 CH3 COOH. إذا إكس فينال جوج شنو غادي يكون؟ هو سيغما جوج في على لوندا ديال الأيون المرافق لهذا. القاعدة المرافقة لهذا شنو هي؟ هي CH3 COO موان زائد لوندا H3 أو بلس، اللي كتساوي لنا سيغما جوج ها هي 1.6 10 أس ناقص 2 ها هي في الحجم ديال الثاني 20 مليلتر خصنا نحولوه للمتر مكعب، يعني 10 أس ناقص 6 على لوندا ديال هذا CH3 هذا 3.23 10 أس ناقص 3 زائد ماشي في، إذا زائد لوندا H3 أو بلس هي 34.9 في 10 أس ناقص 3. إذا غنديرو التطبيق العددي غتلقاو بأن إكس فينال الثاني كتساوي 8.2 10 أس ناقص 6 مول. إذا هكا درنا جدول وصفي وحسبنا إكس فينال لكل حمل. ثلاثة كتحدد نسبتي التقدم النهائيين طو واحد و طو اثنان. ثلاثة تحديد نسبة التقدم النهائي. إذا طو باش نحددوها شنو كنحتاجو؟ صحيح كنحتاجو شنو قلنا؟ إكس فينال و إكس ماكس. مزيان دابا كتعقلو على العلاقات. إذا فاش تحتاج طو فكر فاش إكس فينال و في إكس ماكس. إذا كتبو التعبير العام ديال طو كيما درنا قبيله الإكس فينال، كتبو التعبير العام ديال طو هاديك الساعات كل قيمة نعوضوها بوحدها. سؤال 3 حساب طو واحد و طو اثنان. نعلم أن طو اش كتساوي لنا هي إكس فينال على إكس ماكس. إذا قلنا إكس ماكس كنجيبوه من المتفاعل المحيط، وبان بأن الماء هنا وافر، إذا الحمض هو المحيط. إذا بما أن الماء وافر فإن الحمض HA هو المحيط. قلت أنا بما أنك كندرس على جوج الأحماض فضلا عن الدراسة جوج مرات. في الدراسة الحالة العامة كندرس باستخدام الحمض HA، حتى كنوصل عند التطبيق العددي عاد كل حمض كناخدو ديك الساعات كل حمض كناخد القيم ديالو. فإن إكس ماكس كتساوي لنا NE ديال HA على واحد. هنا في المعادلة عندنا هنا واحد. إذا كتساوي لنا سي في على واحد. إذا هادي إكس ماكس و لدينا الإكس فينال راه عندنا صافي. الإكس فينال راه عندنا. إذا طو واحد، إذا بالنسبة للحمل الأول هذا طو واحد شنو غتكون هي؟ إكس فينال واحد على إكس ماكس واحد. إذا إكس فينال واحد راه عندنا القيمة ديالها. طو إكس ماكس واحد شنو هي؟ هي السي واحد. إذا شنو تركز هنا هو السي واحد في في. إذا السي واحد في في اللي كتساوي لنا
إكس فينال واحد هي حاسبينها 1.6 10 أس ناقص 5 1.6 10 أس ناقص 5 مقسومة على سي واحد هي 1 10 أس ناقص 2 في في شحال هي 20 مليلتر 20 10 أس ناقص 3. غنلقاو طو ديال التفاعل الأول هي 0.08 0.08. الآن بالنسبة لعند حمض الإيثانويك غادي نشوفو هنايا بالنسبة لحمض الإيثانويك طو 12 تساوي لنا إكس فينال 2 على السي ديال حمض الإيثانويك سي 2 في هذيك هي إكس ماكس 2 إذا إكس ماكس هي السي في إذا سي 2 في في إذا إكس فينال 2 هي عندنا 8.2 10 ناقص 6 على سي 2 شحال هي 1 10 ناقص 2 في إذا في شحال هي 20 مليلتر يعني 20 10 ناقص 3 إذا طو 2 كتساوي 0.041. إذا كحسبنا نسبة التقدم النهائي لكل تفاعل قالك هل تتعلق نسبة التقدم النهائي بثابتة التوازن؟ علاش نسولو على ثابتة التوازن؟ لأن هاد الحجر الأحمر خداو بنفس التركيز ونفس الحجم، يعني خداو نفس كمية المادة البدئية، يعني نفس الظروف البدئية. فاش كيختلفو هادو بجوج؟ كيختلفو بثابتة الحمضية ك. بعد ما درنا الدراسة ديالنا لقينا نسبة التقدم النهائي ديال الحمض الأول هي 0.08 وبالنسبة عند التفاعل الحمض الثاني هو 0.041. إذا انطلقوا التفاعلات بنفس الشروط البدئية ولكن كيختلفوا في ثابتة التوازن ك، حصلنا على نسبة التقدم النهائي طو مختلفة. إذا الآن طو واش كتعلق بثابتة التوازن ك ولا ما كتعلقش؟ بطبيعة الحال كنشوفوا هنا بما أن هاد جوج تفاعلات كانت فيهم ثابتة التوازن ك مختلفة واخا كانت الشروط البدئية هي نفسها، لقينا بأنها طو مختلفة. إذا طو تتعلق بالشروط بثابتة التوازن ك. نكتبوها من هنا. إذا بما أن التفاعلين المدروسين تم بنفس الشروط البدئية مع اختلاف في ك، فإن نستنتج أن طو إذا ما حصلناش على نفس طو، إذا طو كتعلق بثابتة التوازن ك، نستنتج أن طو تتعلق بثابتة التوازن